سلام البنات ومرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين يا ربي. انا ça va الحمد لله. على بالي طولت عليكم الغيبة mais لا غالب كنت شوية مريضه، واليوم اني جيت وجيتكم فيديو جديدة ان شاء الله تعجبكم. فيديو تاع ماعن، على بالي بلي تحبوا هذا النوع من الفيديوهات، alors قلت pourquoi pas نجيو ن partager معاكم هاد الماعن دياولي، وان شاء الله يعجبوكم وتدوا une idée منهم. الحاجة الاولى اللي كنت شريتها يا البنات هي هاد الكيسان تاع زجاج، هادو ما تاع قهوة حليب تاع tous les jours، يعني هامليك دوك تشوفوهم كيفاش جايين تاع زجاج شابين. شريتهم هكا ما فيهمش les sous-tasses، شريت منهم 6 ب35,000. قلت ان شاء الله la prochaine fois نشري لهم les sous-tasses، راهم يتباعوا وحدهم وتجيني شغل une série. وكنت تاني شريت هاد السكريه، دوك نحلها لكم تشوفوها البنات. هذه سكريه تاع زجاج، غير شفتها عجبتني، جاية صغيرة tous les jours تاني. هاي ليك كيفاش جاية، هذه شريتها 15,000. قلت نحطها مع هذوك الكيسان ان شاء الله كي نزيد نشري تاني هذوك les sous-tasses ونديرهم شغل service. اكو تعرفوا حنا نساكين وين نشوفوا الماعن وين نشوفوا حاجة شابه نحبوا نشروها. تاني كنت شريت هاد ال mini hachoir هذا، يعني شحال وانا حابة نشريه، شفتو في les réseaux sociaux، في الانستغرام، في الفيسبوك، mais كي لقيتو هنا في ال marché شريتو. هذا ترحي فيه الثوم، ترحي فيه ب quantité صغيرة تاع البصل ولا طوماطيش ولا، وكنت خلصتو ب100,000. تاني شريت هاد ال batteur يا البنات تاع inox، بزاف شباب، دوك تشوفوه معايا هاوليك كيفاش جاي، وتقدري تحطيه même هكذا في la cuisine يجي شباب، تحطيه فوق ال potager. هامليك les accessoires ديالو هاوليك كيفاش جاي. voilà هذا كنت خلصته ب250,000 يا البنات، فيه 5 vitesses، تشوفوا les vitesses تاوعو هامليك 5 وهايل هامليك. voilà كنت شريت ثاني هاد les ramequins اللي يدخلوا لل four. انا la vérité مازال ما سيتهمش، mais كي نسيهم ونقول لكم رايي. هما هضروا عليهم وقال لك باللي هادو يدخلوا لل four، كاينه شحال من وحده شراتهم وسيتهم، انا مازال ما سيتهمش. هما يبانوا هكذا solides، تشوفوهم معايا، قلت لكم واحد تشوفوه، هما يبانوا solides، الزجاج تاعهم هاوليك وشابين، mais والله ما على بالي est-ce que يدخلوا لل four ولا لا. لا نسيهم ونقول لكم يا البنات. هادو خلصتهم ب40,000 في 6. لازم حتى نسيو الحاجة باش نقدروا نهضروا عليها. انا باش حاجة باردة ندير فيها je suis d'accord، ندير فيهم حاجة باردة، mais حاجة سخونة نسيها ونقول لكم يا خواتاتي. تاني كنت شريت هاد المقله ب150,000، هاي ليك كيفاش جاية ثقيلة وغامقه تاع الطاليان، غير شفتها عجبتني قلت نديها. تاني كنت شريت هادوما، دوك تشوفوهم معايا البنات، هادو كاع تاني يتباعوا partout، وكاع les modèles اللي تحبي، كاين في ال carré، كاين في ال rond، كاين يجو genre حويتات هكذايا. هادو تحطي فيهم الزيتون، تحطي فيهم مايونيز، تحطي فيهم بسمو المكسرات، ويجو شابين و présentables في la table. دوك تشوفوهم معايا كيفاش نحطهم فوق الطابله. هامليك هاد la planche تاعهم زادت فيهم النص، هامليك يا البنات كيفاش جايين. هادو ما خلصتهم 75,000 في 3 هكذا وب la planche ديالهم. قلت لكم يا البنات الدار غوله قد ما تشري لها وتقولي قليل، نشرو بشوية بشوية حتى نكملو واش يخصنا ان شاء الله. شريت تاني هاد ال bouilloire، دوك نجبدو معاكم تشوفوه. هذا c'est plus pratique في la cuisine خير من اللي تقعدي تسخني في الماء في الكاسرونه ولا، هذا يساعد خير وخير. En plus جاينا سيدنا رمضان ان شاء الله، الله يحيينا يا ربي ونصومو بالصحة ولهنا. هاكو على بالكم بلي في رمضان نطيبو شحال من plat وال cuisinière تاعنا قاعد تتعمر، alors هذا يساعدنا خير وخير بلا ما نقعدو نسخنو في الماء، نمرقو به ولا نديرو به لاتاي تاعنا ولا les tisanes ولا نلقاوه واجد. هذاك ال bouilloire البنات كنت خلصتو ب180,000، la marque ديالو هاي ستار، هاي معروفة ماركة مليحة. voilà يساعدنا في الكوزينة كما قلت لكم يا البنات. تاني كنت شريت هاد الطنجره، هادي طاحت في نهار تاع promotion، كنت شريتها وقال لي مولاها بلي راهو كان دايرهم promotion، ثقيلة وهايله، 170,000 يا البنات. هاد المرميطه هاي ليك مليحة طيبي فيها تاني. هكذا نشرو بالحاجة بالحاجة حتى نكملو كاع الماعن اللي خصونا ان شاء الله. كنت شريت تاني هاد les plats هادو، كنت يعني عندي شحال ملي شريتهم واليوم جيت نوريهم لكم، راكو كاع تعرفوهم يا البنات. هادو 25,000 الواحد، هم ليك تحطي فيهم واش تحبي. تاني aussi كنت خديت هديه اللي نحط فيها الحبل، هادي شريتها 7000. تاني شريت هاد سكرفات، شوفوا شحال هايل يا البنات، كاترونا هدايا شريته ب30,000 normalement، 30,000. تاني كنت شريت هاد les sets de table، هادو ملاله هادو اللي نسخنو فيهم، اللي تحطي فيهم حاجة سخونة، هادي شريتها ب15,000، والمدوره هادي كنت شريتها ب25,000. وها هم les sets de table اللي شريتهم، شريت في ال doré شابين هام ليك، هادو شريت 20,000 الوحدة. وكنت شريت هادو تاني دوك تشوفوهم خواتاتي هام ليك كيفاش جايين، هادو ما شريتهم 50,000 الوحدة. شريت زوج، كل حاجة زوج زوج على بالكم ليا ولا راجلي. كنت تاني نسيت هاد السكرفاج ما وريتهولكمش يا البنات، دوك نوريهولكم. هذا منو سكرفاج ومنو موس تقطعي به البطاطا، هذا شريته ب10,000. تاني شريت هاد la série تاع les louches والمغارف راكو تعرفوهم، كنت حابتها انا في السيليكون، كون ما لقيتش واش راني حابة شريتها في ال inox، même ال inox مليح. معليش هاد الخطرة شريت inox، la prochaine fois ان شاء الله نشريها في السيليكون. هادو مع 20,000 الوحدة. شريت 5، شريت la louche، شريت la spatule، شريت المغرفه هذيك تاع ترفدي بيها سباغيتي تو، مغرفه تاع الجوازات هذيك، موس كبير تاني كنت شريتو جاسي، هذاك شريتو وحده ما شريتوش معاهم. هدايا البنات تاني شريتو 25,000، الموس كبير يساعد تاني في la cuisine. هذا تاع الخبز شريت هذه اللي رفدو بها تاني 15,000. هادو العفايس كاع يا البنات نسحقوهم في الكوزينة، انا كانوا عندي mais ما كانتش عندي يعني ماركة مليحة، alors هاد الخطرة بدلتهم. شريت تاني هاد la spatule مازال ما وريتها لكمش يا البنات، هاي ليك منها spatule ومنها تقطع، هايلة pratique، وجاتني شابه مع هذيك la série تاع اللي شريتها، هذيك شريتها 20,000. تاني شريت هاد زوج مواس تاني عجبتني la couleur تاعهم في ال rose ب15,000 الواحد. سمحوا لي البنات. شريت هاد المقص ب15,000، وشريت هذا الصغير ب12,000، هاد الموس شريته ب15,000 تاني. شريت هاد المغارف تاع ال dessert ب40,000، وشريت لي صغار عليهم تاع القهوة حليب ولا تاع لاتاي، هادو تاني ب40,000 فيهم 6. مازال نزيد نشري تاع الماكلة وتاع الفراشط، ما لقيتش عنده هذا اللي شريت عليه، prochaine fois نكمل نشري la série complète. تاني كنت سمحوا لي شريت هاد الصفايات عجبوني 25,000 في 3، وهاد le pinceau خلصتو ب15,000. Voilà هذه ديك الباطا تاع الفقس الصغير البنات. سمحوا لي برك. وكنت شريت هادوما تاني دوك نوريهم لكم، هادوك اللي تلصقيهم في la faïence ولا في الحيط تاع الكوزينة تاعك وتعلقي فوقهم. هادو شريتهم 7000 الوحدة، عجبوني كي جاو هكا rose بالقلوبه. وشريت هذا البلاطو الصغيور هدايا ب7000، كاش ما نحط فيه ولا. سمحوا لي البنات برك نرفد هادوما ونولي ليكم. تاني كنت شريت هاد le plat البنات دوك نوريهولكم. هذا كنت شريته ب15,000 بزاف شباب. وشريت تاني هذا كنت حابة واحد كبير وواحد صغير، mais لقيت صغير شريته معليش. هذا شريته ب30,000. La prochaine fois كي نلقى واحد كبير عليه راني نزيد نشريه. هادو ملاح يا البنات، تاني présenter فيهم. شريت هادو تاع البيتزا، راكو تعرفوهم كامل، ما كاش اللي ما عندهاش هادوما. هادو شريتهم ب25,000 الوحدة. شريت تاني هادوما، راكو راني شريت déjà منهم، هادو كي تحطي فوقهم، وزدت شريت منهم عجبوني. وشريت موديل واحد اخر ما على باليش هادو واش راح نحط فوقهم يا البنات. كي شفتهم هكذا عجبوني قلت نشريهم. هادو 5000 الوحدة، وهادوك ال rose ب15,000. شريت هاد ال ruban يا البنات من واحد la page من الفيسبوك، هذا باش نديكوري به في la chambre ديالي، فيه 50 متر. شريتو ب120,000 واحد la page في الفيسبوك. هذا ديكوري به في la chambre ديالك ولا في الصالون، واش تحبي ديكوري به. Voilà شريت هادوما تاع العسل ب15,000. سمحوا لي بنات. شريت تاني هادو تباسه، راكو شايفينهم تاني، هادو تاع الوريقات وتاع الحوتات وتاع عم يتباعوا ب10,000 الواحد. شريت زوج تاع ورقات، وشريت زوج هادوما simples. La prochaine fois زيد نشري منهم تاني ب10,000 الواحد. وشريت تاني هاد les assiettes تاع Luminarc، ديري فيهم الحيمه حلوة تاعك ولا ديري فيهم les salades ولا. هادو شريتهم 6 ب50,000. La marque Luminarc راكو تعرفوها كامل بلي هايلة و solide. شريت تاني هاد les ramequins la marque Luminarc تاني، شريت زوج هادو خلصتهم 25,000 الواحد. شوفوا شحال شابين يا البنات. وشريت تاني هادوما، هادو تاني شابين. شريت واحد في ال bleu وشريت زوج في ال rose. هادو ما كنت شريتهم 25,000 تاني الواحد، ما كانوش عنده، كانوا عنده غير هاد ثلاثة، ديتهم قلت معليش 25,000 الواحد. وكنت شريت هادو ما تاني تحطي فيهم معجون، تحطي فيهم الزبدة، تحطي فيهم زيتون هكذا. هادو كنت شريتهم 4,000. كنت شريت هاد قيسان تاع قهوة حليب، مازلنا toujours مع القيسان تاع قهوة حليب. هادو 15,000 الواحد. شريت تاني هاد القرع، هاد ال mini carafe ولا قريعه صغيرة كما حبيتو ب15,000. وشريت هادي شوية كبيرة عليها، حطي فيها jus ولا الماء ولا اللبن ولا. هادي شريتها 20,000. شريت تاني هاد القرعة، شوفوا لي شحال شابه يا البنات، بزاف شابه. هادي شريتها 35,000. وشريت هاد زوج كيسان معاها وجاو assortis تقولي معاهم. شريت واحد في ال bleu لراجلي وواحد في ال rose ليا. هامليك كيسان شريتهم ب15,000 الواحد. تاني كنت شريت هاد البليورات صغيورين، راكو شفتو في الفيديو اللي قبلو، déjà كنت شريت كبار عليهم ب12,000، وهادو ما صغيورين شريتهم ب8000. هادو حبيت نحط فيهم سانوج، حبيت حلاوة، يجوا فيهم شابين، وقلت نزيد نشري منهم تاني ان شاء الله كي نزيد نتلاقى بهم. عامليك كنت شريت تاني هاد السكرفاج، هاوليك هذا خلصته ب45,000 تاع الترك. تاني كنت شريت هذه اللي تصيري بها الفارينه والدقيق et tout، هذه كنت خلصتها ب65,000 هايلة. سمحوا لي البنات راني نسعل. شريت هاد القراعي تاع الزيت، وحده كبيرة وحده صغيرة، الكبيرة ب35,000 والصغيرة 25,000. وحده ندير فيها زيت normal والاخرى ندير فيها زيت الزيتون. كنت شريت هادي تاني، هادي قلت نشريها تاني la vinaigrette، كانت عندي وحده déjà شريتها وريتها لكم، وزدت شريت هادي عجبتني. voilà هادو تاني شريتهم les cloches، بلا ما نقول لكم عليهم وبلا ما نهضر لكم عليهم، راكم كاع تعرفوهم وكاع نصهم كاع راهم شارينهم. هادوما ديري فيهم les desserts ديالك ولا les salades de fruits ولا واش تحبي ت présenter فيهم، ديري فيهم normal. هامني كيفاش جايين شابين هادو. كل واحد شحال يبيعهم يا البنات، كاين يبيعهم ب 30,000، كاين يبيعهم 28، كاين يبيعوهم. انا شريتهم 25,000، شريت مع الاول زوج وكي عجبوني زدت رحت خديت زوج واحد اخرين. voilà شابين. تاني كنت خديت هاد الفانوس يا البنات، بزاف شباب. هذا شريتو 80,000. انا tout ce qui est décor تلقاوني معاه، نشري نحب هاد العفايس تاع الديكورات يا البنات بزاف بزاف. شريت هاد الشمع عامليك، شريت الصغار وشريت الكبار، ريحتهم واش نقول لكم، ريحتهم تقتل يا البنات، تقتل تقتل، grave شابه الريحة تاعهم. هادو الصغار خلصتهم 35,000 والكبار خلصتهم ب50,000. سمحوا لي هذيك ما حبش تتحل، دوك نحلكم واحدة اخرى تشوفوها. عامليك قلت لكم الريحة تاعهم بزاف شابه، تشعليهم هكذايا كي تكملي شغلك ولا يعطوك بزاف. عامليك كيفاش جايين. دوك نحلكم الكبيرة تشوفوها يا البنات من داخل كيفاش جاية. هادو الا تلاقيتو بيهم غشروهم parce que ريحتهم بزاف شابه. voilà شريت هكذا، وشريت تاني هادوك artificiels، هادوك تاع البلاستيك، دوك تشوفوهم معايا البنات. هامليك هادو شريتهم ما على باليش واش كنت حنحط فيهم مع الاول، ومن بعد جاتني هكذا ويدي قلت علاش ما نديرش فيهم الشمع، يجوا فيهم شابين، يجوا فيهم هادوك الشمع الطوال ويجوا فيهم هادوما تاع البلاستيك تاني يجوا شابين. دوك نسيهم لكم وتشوفوهم كيفاش يجوا. عجبوني انايا، كل واحد واش يحب يحط فيهم. هادو تاع البلاستيك هادو الصغار شريتهم ب10,000، وهادو ال doré خلصتهم ب12,000. voilà دوك نسيهم لكم نشعلهم لكم مع هادوك voilà شوفوا كيفاش جاو هايلين. voilà روعه، شوفوا كيفاش بزاف شابين. voilà كنت شريت تاني هاد les deux paniers هابليك 10,000 الواحد، ديري فيهم واش تحبي تاني، خبز ولا فاكهة ولا واش حبيتي ديري فيهم ديري. هادوك شريتهم ب10,000 الواحد. كنت تاني شريت هاد les deux plantes صغار 10,000 الواحد، وشريت هادو مال الكبار عليهم شوية ب15,000. انايا نحب tout ce qui est décor، tout ce qui est décor تلقايني نشريه يا البنات، الله غالب كل واحد و le goût ديالو. شريت تاني هاد ال réveil بزاف هايل، انا قلت نديكوري به في la cuisine، وانتم قولوا لي رايكم في les commentaires، est-ce que يجيني شباب في la cuisine ولا لا لا. من بعد كي نوري لكم la cuisine ديالي هاوليك، هذا كنت خلصته ب50,000. voilà كانت خاصتني تاني يا البنات جفنه تاع الحطب، انا عندي وحده تاع inox، alors قلت نشري وحده تاع حطب. هاي ليك هذه شريتها 110,000. كنت تاني شريت هاد les housses تاع الكراسة، هادو تاني شريتهم واحد la page من الفيسبوك. شريتهم 40,000، شريت زوج برك parce que عندي زوج كراسة في داري، alors قلت نشريهم باش نغطي بهم الكراسة تاعي، كي نغطيهم نوريهم لكم ان شاء الله. شريت تاني هاد الطابليه تاع الشغل، دوك نحلها لكم وتشوفوها شحال شابه. غير شفتها قلت هادي ما نعطيهاش، لازم نديها. هاي لي كيفاش جاية، شابه بزاف. سمحوا لي طاحت لي الشمعة. هاي لي كيفاش جاية، voilà même la qualité تاعها هايلة. هاو ال gant ديالها، هادي كنت خلصتها ب65,000. تاني كنت شريت هاد ال rideau caniche، راكو تعرفوهم كامل. شريتو يعني هذا خيطتو على وحده في الفيسبوك وبعثته لي للدار. خيطتو فيه 2 متر كيما تحبي تخيطي على حساب la tringle ديالك. انا قلت هذا باش نديرو في الكوزينة ديالي، يجي شباب، عجبني. فيه 2 متر. كنت خلصتو ب150,000، عجبني وقلت نزيد نشري une autre couleur باش نبدل بيهم. الا عجبكم البنات قولوا لي la prochaine fois نحط لكم la page ديالها في la chaîne، ما كاش حتى مشكل. voilà هاوليك شباب وخدمتها شابه. تاني كنت شريت هادوما تاني لين نحطهم في الفريجيدير. هادوما فيهم 4، هادو شريتهم 30,000. شوفوا شحال شابين. وهاد les sets de table ما نساهمش bien sûr، هام ليك شوفوا شحال شابين يا البنات. هادوك تخلصتهم ب50,000 الوحدة. نتمنى ان شاء الله تكون la vidéo تاعي هذه عجبتكم. هاوليك الفيسبوك تاعي والانستغرام، نتمنى ان شاء الله تتبعوني، ونتمنى ان شاء الله تدعموني وتشتركوا في قناتي وديروا لي j'aime و commentaire شباب. سلام.